كل مرحلة من حياتنا بنقابل ناس مختلفة، ودايما بنرسم لكل واحد فيهم صورة بتوصف شخصيته اللي بتكونها مجموعة صفات زي الشجاعة أو الجبن، اللي بيحب الخير لغيره ودايما بيساعد الناس، أو اللي ممكن يخسر أي حد عشان مصلحته، اللي بيهزر في أي وقت، أو اللي أخد الحاجة جد على طول. الطبيعي إن كل واحد فينا عنده الصفات اللي بتميزه، والطبيعي أكتر إنك مش هتلاقي حد بيجمع في شخصيته كل صفاته كويسة، لأننا زي ما احنا عارفين مفيش حد مننا من غير عيوب، وحتى الشخصية اللي انت شايفها كاملة ومفيش فيها عيوب غالبا بتكون شايفها كده لسبب، إما إنك تعاملت معاها في المواقف اللي بتظهر صفاتها كويسة، أو إنه يكون هو اللي متعمد إنه يظهر لك الجوانب الإيجابية دي، وده شيء منطقي، ما هو محدش يحب يظهر عيوبه قدام غيره. ولأن أغلب أنواع الدراما المفروض تكون مراية للي بيحصل حوالينا، فاللي يخلي أي عمل يتصدق إنه يكون واقعي وما يكونش بيدعي وجود شخصيات مش موجودة في المجتمع. المسلسل اللي هنتكلم عنه النهاردة، واللي أكيد مش سر لأن أكيد كاتبه في عنوان الحلقة، هو مسلسل سلطنة المعز. مسلسل سلطنة المعز بيلعب على تيمة الشخصية المثالية المعتادة، بس هل وقع المسلسل في فخ كليشيه؟ ده اللي هنعرفه النهاردة في حلقتنا دي. في البداية كده دي مراجعة مبدئية للمسلسل بعد ما نزلت أكتر من نص حلقات. ما نقدرش نقول إنها مبدئية قوي، لكن نقدر نقول إن المسلسل ظهرت أغلب ملامحه. وقبل كل حاجة عايزين نحط قاعدتين لسلسلة حلقاتنا اللي من النوعية دي. أول قاعدة، الحلقات دي بيكون ليها فيها حرية أكبر للمناقشة، وبالتالي توقع إن في أحداث هتتحرق. يعني لو لسه ما شفتش المسلسل وقف الحلقة لحد هنا ومستنيك بعد ما تشوف الحلقات. تاني قاعدة، الحلقات ما بتكونش قصيرة، وبتكلم فيها في حاجات كتير جدا في صناعة المسلسل أو الفيلم، فجهز فنجان القهوة بتاعتك ويلا نبتدي كلامنا. كمان هسيب لك تحت في الديسكريبشن المواضيع اللي هنتكلم عنها بمواعيد ظهورها على الشاشة. هنتكلم النهاردة عن الدراما نفسها، وبعد كده هيبقى لنا وقفة محترمة مع أغنية التتر وإزاي اتعملت كأنك كنت معاهم في الاستوديو. معكم محمد العزبي من بره الاستوديو. المسلسل قصة وسيناريو وحوار إياد إبراهيم، وهو بالمناسبة ابن الأديب الكبير إبراهيم عبد المجيد، صاحب رواية في كل أسبوع يوم جمعة، واللي قدمها لنا إياد إبراهيم بمعالجة نسب عصرنا في مسلسل بنفس اسم الرواية. أحداث مسلسل سلطنة المعز بتدور حوالين شخصية سلطانة، واللي بيقدمها لنا المسلسل بصورة الشخصية المثالية العصامية اللي بيحبها كل سكان شارع المعز. ورغم إن تيمة المثالية تعتبر كليشيه، لكن عجبتني جدا طريقة عرض القصة ومعالجتها، واللي شايفها مختلفة عن الشكل المعتاد، وبعتبرها نقطة تحسب للمؤلف. الصراع اللي بتقدمه لنا قصة المسلسل من المشاهد الأولى هي محاولة بعض تجار الآثار الحفر تحت بيوت سكان شارع المعز على أمل وصول الآثار. أحداث القصة سريعة جدا مع أول 10 حلقات، يمكن الريتم بقى أبطأ شوية في التلت التاني من المسلسل، وده في حد ذاته متوقع، وكويس إنه ما تأجلش للتلت الأخير من المسلسل واللي المفروض بيبقى فيه قمة الصراع. بيحاول المؤلف يبعد عن الكليشيه بشكل كبير وملحوظ، وبيحاول دايما يقدم لنا غير متوقع، زي موت سلام قبل ما يقول لاخته حقيقة نعيم، او ان ورد تحليل الحمل بتاعها يطلع سلبي. المسلسل من النوعية دي بيكون غالبا بشكل من اتنين. النوع الاول بيكون فيها الجمهور مش عارف الحقيقة وحلقة بعد حلقة بيكتشفها. النوع التاني بيختار في المؤلف ان الجمهور يكون عارف الحقيقة من البداية، ويسيب الجمهور يتفاعل مع احداث المسلسل وينتظر الحقيقة تظهر لشخصياتها. ورغم اني مش حابب احكم على جودة القصة قبل نهايتها، لكن لو المسلسل قدر يحافظ على حالة التشويق اللي بيقدمها لآخر حلقة، وقتها يكون نجاح كبير للمسلسل والمؤلف. حوار المسلسل جميل جدا، وأجمل ما فيه إنه مش مبتذل. بس هو إيه أصلا الفرق بين السيناريو والقصة؟ السيناريو بمنتهى البساطة هو تحويل القصة من شكل السرد لمشاهد نقدر نشوفها على الشاشة. يعني لو مكتوب في القصة جلس يناجي قلبه الذي اعتصر ألما في سكون الليل، هنطلع قلبه بيعتصر إزاي؟ والعكس، ممكن الرواية توصف حاجة حصلت لكن ما تقولش حصلت إزاي. هنا بقى يجي دور السيناريو عشان يرتب أحداث توصل للنتيجة دي. ولو رحنا لسيناريو المسلسل هنلاقي إن السيناريست كان ناجح في إيقاع الحلقات السريعة، وبعد عن المماطلة اللي ما حصلتش غير في حلقات قليلة، وده اللي بيخلينا دايما حاسين بالتشويق. ولكن زي ما قلت إني معجب بالقصة والاختلاف في تقديم تيمة المثالية، بس بالنسبة للسيناريو عندي كلام عايز أقوله. ليه كاتب القصة يبقى هو نفسه كاتب السيناريو والحوار؟ طب ليه ما يتعملش ورشة عمل ضم مجموعة من الكتاب يقوموا بالمهمة دي؟ أنا شخصياً مع الاتجاه ده،
وده موجود على فكرة وبيحصل، يعني دي مش أمنية مستني تتحقق في المستقبل. أفلام ومسلسلات كتير مصرية وأجنبية بيشارك في كتابة السيناريو والحوار ليها مجموعة من الكتاب. وهنروح بعيد ليه؟ مسلسل في كل أسبوع يوم جمعة، واللي كان من معالجة إياد إبراهيم زي ما قلنا من شوية، اللي كتبوا السيناريو والحوار كانوا مجموعة من الكتاب تحت إشرافه. انفراد واحد بس بكتابة القصة والسيناريو والحوار بيخلي النتيجة صعب تكون من غير مشاكل أو أخطاء، سواء على مستوى الحبكة أو المشاهد. ومش بس كده، ساعات بتوصل لمرحلة الأخطاء الساذجة، وخصوصا مع مواسم الإنتاج اللي بقت تحتاج سرعة في الكتابة. من الأخطاء اللي ظهرت في المسلسل إزاي قضية شمس وصلت للمحكمة وشمس بقى المتهم فيها رغم وجود مشتبه فيه تاني غير شمس وهربان من التحقيق، وليه قضايا سابقة على عكس شمس، خصوصا إن الجريمة تمت في المساحة بين بيتهم هما الاتنين. كمان إزاي يكون دليل براءة شمس إن اللي قتل الناس مجموعة مش فرد؟ طيب ما المجموعة دي ممكن تكون رجالة شمس. ومع ذلك رأيي باختصار القصة كويسة جدا وتعمل لها سيناريو وحوار مقبول، ولو كتابة السيناريو والحوار كانت تتعامل بفريق عمل كان العمل هيتقدم بشكل أفضل بكتير. وعلشان تعرف مين من الشخصيات اللي لها تأثير على أحداث المسلسل ومين اللي ملهاش تأثير، أعمل لايك سبسكرايب للقناة ورجع لي بسرعة عشان نكمل. في مسلسل سلطنة المعز هتلاقي شخصيات لها دور مهم جدا وبتضيف كتير للعمل ولقيمته، وفي المقابل هتلاقي شخصيات تانية لحد النهاردة ما ظهرلهاش أي تأثير، لكن أتمنى إن خلال الحلقات الجاية تكتشف أهميتهم. ومن الأدوار اللي مش شايف لها أي تأثير في أحداث المسلسل دور كريم، واللي لو فضل بالشكل ده لنهاية المسلسل فوجهة نظري إن دورها ملوش أي تأثير درامي. تخيل كده لو دورها مش موجود، هل كان من الصعب إن والدة سلطانة تحل مكان كريمة؟ شاركوني في رأيكم في الكومنتات، هل دورها كان يستاهل؟ كمان الفنان الكبير حسن حسني، ورغم إنه باين إنه كان مجهد جدا في أغلب حلقات المسلسل اللي ظهر فيها، بس حجم دوره في المسلسل كان صغير بزيادة لدرجة إني بعتبره ضيف شرف في المسلسل. ووجهة نظري إن لو السبب في كده هو الإجهاد اللي ظهر عليه فأكيد كلنا نتمنى نشوفه على الشاشة أكتر وبدور مؤثر أكتر. آخر حاجة بقى قبل ما نروح لأغنية التتر، في موضوع عايز أتكلم عنه وعايزكم تشاركوني برأيكم فيه. ليه في تتر البداية في مهن مكتوبة بالعربي ومهن تانية مكتوبة إن إنجليش؟ ليه مثلا الإخراج يتكتب دايركشن ومدير التصوير يتكتب DOP، والأغرب إن اسم اللي بيقوم بالمهنة يتكتب تحته بالعربي؟ اللي هو كان هدفكم إيه؟ تعالوا نتناقش بهدوء. المسلسل موجه من الأساس للمجتمع المصري والعربي وما بتنزلش معاه ترجمة علشان لو في مشاهد من دولة لغتها إنجليزية. طيب ماشي، تعال نتخيل إن الهدف تعرض المسلسل برا مصر. طب ما أنت كاتب اسم الناس بالعربي، أنا استفدت إيه؟ طيب أقول لك الأغرب، أسماء المهن دي مكتوبة في تتر النهاية بالعربي. في الحقيقة أنا ممكن أتقبل اللي حصل لو إن المهنة لسه ملهاش مسمى بالعربي، بس تخيل إنك تكتب الإخراج والتأليف والموسيقى وغيره إن إنجليش. للأسف الإصرار على إن الإنجليش لغة شيك وبتخلي المهن أعمق شيء بشوفه قمة في الاستفزاز. لغتنا أكبر وأجمل بكتير من أي لغة تانية. وفي نهاية الكلام عن الدراما أحب أكد إن أي ملاحظات أنا قلتها ما تقللش أبدا من المجهود اللي عمله صناع المسلسل. وحقيقي المسلسل كويس جدا وما أخدش حقه وسط 24 مسلسل بيتقدموا السنة دي في رمضان. استنى، رايح فين؟ لسه هنروح للجزء المختلف من الحلقة، مناقشة أغنية التتر. الأغنية من كلمات تامر حسين، واللي ليه أعمال كتير مع فنانين زي عمرو دياب وتامر حسني وغيرهم. الشعر هنا من النوع الغنائي، والنوع ده ما بيلتزمش بتفعيله، يعني ما بيستخدمش بحور الشعر. ودي اللي سبيس تون كانت بتعمل لها أغاني، لكن في نفس الوقت هتلاقيه بيلتزم بوزن الشطر ووزن القافية. الأغنية مكتوبة على شكل قالب فيرس كورس، والقوالب دي عامة بتبقى زي خريطة بتقسم الأغنية وبتحدد شكلها. والأغنية هنا متقسمة ل4 أجزاء: الفيرس الأول واللي بيبدأ من أول الغنى، الكورس واللي بيبدأ من الحياة مليانة ضلمة، الفيرس التاني واللي بيبدأ من اتوجعت أنا واتصدمت، الكورس ودي إعادة حرفية للكورس اللي جاي بعد الفيرس الأول. كلمات الفيرس الأول والتاني مكتوبة بنظام الشطر الواحد، كل شطرين جايين ورا بعض هتلاقيهم بينتهوا بكلمتين على نفس القافية: اتكرهت، تهت، ذنب، كذب. لكن الكورس اتكتب بشكل مختلف، تقدر تقول إن هو أقرب شوية للشعر التقليدي، فهتلاقي إن الشطر الأول والتالت على نفس القافية، ضلمة بكلمة، وهو نفس الحال في الشطر التاني والرابع، مزيفة، اختفى. أما عن رأيي في الكلمات، المسلسل على لسان سلطانة اللي بتوصف اللي بيحصل لها: اتحاربت، اتحاسبت، شككوني، شفت غدر.
المفروض كلمات التتر بتوصف أحداث المسلسل، لكن وجهة نظري إن الأحداث اللي بيناقشها المسلسل أعمق بكتير من الكلمات اللي بتقولها الأغنية، واللي بتركز على جانب واحد بس. أما عن جودة الشعر نفسه، الكلمات وأوزانها مريحة سمعيا، ما عدا وشككوني في نفسي تهت. الواو اللي في بداية الجملة مخليه نطقها تقيل على المغنية واللي بيسمعها. ألحان الأغنية لتامر علي، واللي ليه أعمال كتير مع فنانين زي أنغام وأصالة وسامو زين وغيرهم من الفنانين. الملحن اختار تلحين الأغنية في مقام الكرد، وده من أشهر المقامات اللي بيتلحن بها الأغاني في الفترة دي. أغاني زي يا عالم لأصالة، أساميك الكتيرة لأنغام، كدابين لشيرين، حلو البدايات عمرو دياب، ناسيني ليه تامر حسني. لحن الفيرس الأول اللي لسه متكلمين عنه من شوية هو نفسه لحن الفيرس التاني، وبيركز أكتر إنه يعرف اللي بيسمع الأغنية على مقام الكرد، فهتلاقيه بيركز على أول 3 نغمات من المقام، على عكس الكورس اللي بيبدأ من النص التاني للمقام، وده بيكون في مساحة صوتية أعلى من اللي بدأت بيه الأغنية. في الحقيقة جماليات الأغنية مش كتيرة، لحن تقليدي جدا، وهكون مجامل لو قلت إن تامر علي أبدع فيه، ده لأن ليه أعمال كتير ممتعة وأنا شخصيا استمتعت بيها، زي عرفها بيا لأنغام، أكتر لأصالة، يا عالم لإليسا. وبصراحة ما أقدرش أحط أغنية تتر المسلسل في مقارنة مع الأغاني دي. موزع الأغنية هو أحمد إبراهيم، واللي سبق ليه توزيع أغنية مشاعر اللي غنتها الفنانة شيرين، واللي كان تتر مسلسل حكاية حياة، واللي كان برضه من بطولة الفنانة غادة عبد الرازق. طبعا غير مسلسلات تانية كتير زي جبل الحلال، كابوس، لا تطفئ الشمس، حدوتة مرة. الموزع قسم الأغنية ل4 أجزاء: الانترو، ودي الموسيقى اللي بتكون قبل الغنى، الفيرس الأول والتاني زي ما ليهم نفس اللحن فبرضه ليهم نفس التوزيع، الميوزك سولو، ودي جملة الوتريات اللي بتغنى مع الجيتار واللي بتمهد للفيرس التاني. أخيراً الكورس، وده بيحصل فيه إعادة توزيع بسيطة في المرة التانية. طيب تعالوا نتناقش بقى في جزء من التوزيع. نبدأ بالإنترو، واللي بيبدأ بسولو جيتار واللي من تأليف وعزف دكتور مصطفى أصلان، ومعاه بادز بصوت مش عالي. بعد كده الوتريات بتدخل تكمل الإنترو وتمهد لبداية الفيرس الأول. ونروح للفيرس اللي بيبدأ فيه الغنى على طول مع بداية الإيقاع، واللي اتعمل بشكل إيقاع لاتيني اسمه أب تيمبو، واللي بالمناسبة برضه قريب جدا من إيقاع عربي اسمه ملفوف. ومعاه بيلعب بيس جيتار على إيقاع اسمه رومبا، وده علشان الإيقاع ياخد لحن في المساحة الغليظة. كمان نقدر نقول إن اللي شايل الأغنية حرفياً هو الفلامينكو جيتار، واللي بيلعب إيقاع برضه اسمه الرومبا، وبيعزفه مصطفى أصلان وشريف فهمي. ولو سمعنا الجيتارات والإيقاع مع بعض هنقدر نتخيل الشكل الأساسي للتوزيع. وتيجي مجموعة الآلات الوترية، واللي دورها إنها تعزف جمل موسيقية مختلفة عن لحن الغنى الأساسي وتزود من جمال اللحن. وعلشان ندي لكل واحد حقه، فاللي مؤلف جمل الوتريات هو العازف أشرف رجب. فاكرين من شوية لما قلت إن الكورس في مساحة صوتية أعلى من الفيرس؟ هنا كان دور التوزيع إنه إزاي يوظف الوتريات علشان ينقل اللحن من المساحة الوسطى اللي كان عليها الفيرس للمساحة العالية في الكورس. كمان كان الوتريات دور في تجميل اللحن بعزف جمل في مقام شرقي أكتر وهو مقام البياتي. لما جه الوقت لإعادة الكورس، تقمص الموزع حاجة كده اسمها البريدج، رغم إنه مش معمول حسابه لا في الكلمات ولا اللحن. والبريدج جملة غنائية في لحن وطبيعة مختلفة عن بقية الأغنية كلها، زي الجملة اللي بتغنيها يسرا في أغنية 3 دقات، بس هنا الوضع مختلف. الكورس هو نفس الكورس اللي كان بيتقال. هنا استغل الموزع إن الكورس فيه 8 شطور بيتعادوا مرتين، ووقف الإيقاع وخلى الجيتارات تأدي شكل بسيط علشان يتقمص شكل البريدج. كمان وظف الوتريات علشان تقول جمل بنغمات طويلة ولحن بسيط، وبكده يبقى قدر يغير شكل التوزيع اللي ما اتغيرش من بداية الأغنية لآخرها غير في المنطقة دي. ولما ال8 شطور يخلصهم وتبدأ إعادتهم مرة تانية، يرجع لشكل التوزيع اللي كان عليه. عجبني بساطة التوزيع رغم إنه ما حاولش يقدم أي فكرة مختلفة.
كمان عجبني جودة الجيتارات اللي أداها مصطفى أصلان وشريف فهمي. كمان عجبني سولو الوتريات اللي بيتعزف ما بين الكورس والفيرس التاني، وعجبني جدا رغم بساطتها نغمة الوتريات اللي بتتقال في مساحة عالية قبل بداية الكورس على طول. وزي ما قلت اللي عجبني في التوزيع، لازم أقول برضو اللي ما عجبنيش. من وجهة نظري دخول الغنى في أول التتر ومزامنته مع دخول الإيقاعات ما كانش مريح للي بيسمع، وأعتقد إنه كان هيبقى أفضل لو ضفت للإنترو جملة للجيتارات مع الإيقاع، ده كان هيخلي الموضوع مقبول أكتر. كمان من ضمن الحاجات اللي ما عجبتنيش هي سرعة التوزيع. كان ممكن الموزع يختار شكل موسيقي سرعته أقل علشان تكون مناسبة لموضوع الأغنية. ونروح بقى لآخر حاجة هنتكلم فيها عن التتر وهي الغنى. أداء الفنانة نوال الزغبي جميل وبسيط، وعجبني جدا إنها كانت بتعبر بصوتها عن معاني كلمات الأغنية. وما نقدرش ننكر إن اسم نوال الزغبي أضاف شعبية للأغنية، لكن في المقابل كنت أنتظر من المطربة بخبرة نوال الزغبي إنها تضيف عرب للأغنية تجمل بيها اللحن. وفي النهاية عندي تساؤل بسيط، ليه أغنية تتر البداية هي نفسها أغنية تتر النهاية؟ رغم إنه كان في أسوأ الظروف تقدر تعيد استخدام تتر البداية تاني بس من غير صوت المطربة وتخلي آلة موسيقية هي اللي تعزف مكانها. أغنية التتر بطبيعة الحال مهمة لأنها بتدخل المشاهد في قصة المسلسل، وزي ما دورها مهم قبل بداية المسلسل، فالموسيقى التصويرية اللي بتكون مع مشاهد المسلسل مهمة جدا علشان تساعدك تحس بالمشاعر اللي بيقولها المشهد أو اللي حس بها الشخصية. وعلشان تقدر تستمتع أكتر بيها لازم تعمل لايك وسبسكرايب للقناة لو أنت على اليوتيوب، وتشترك في الصفحة وتعمل شير لو أنت على الفيسبوك. ما تنساش تفعل الجرس اللي تحت ده علشان تبقى أول واحد تشوف حلقاتنا. ولو دي أول مرة ليك على القناة أو بالصدفة دي أول حلقة تشوفها فده طبيعي جدا لأن دي أول حلقة ليا على اليوتيوب. صحيح، لو مهتم تقتني موسيقى المسلسل سواء الموسيقى التصويرية أو الموسيقى الخاصة بالتتر هسيب لك اللينك في الديسكريبشن. سيبوا لي آرائكم في الكومنتات، إيه اللي شايفينه محتاج يتطور في القناة، إيه المسلسلات أو الأفلام أو الأغاني اللي عايزين نتكلم عنها.